الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وكل من تبعه ووالاه. أيها المشاهدون المستمعون الكرام، أريد أن أدعوكم اليوم إلى حفل قرآن عالمي يشاركنا فيه السادة القراء من مصر رعاها الله ووطن العزيز باكستان. وهذه رسالة أقدمها إليكم من جامع المسجد الغوثية دار العلوم حنفية الغوثية بشارع طارق من مدينة كراتشي باكستان. إن شاء الله غدا سيعقد هذا الحفل المبارك القرآني، وأيضا لا رب ولا شك أننا ينبغي أن لا ننسى أننا ما أحوجنا إلى نهضة الأمة الإسلامية، وهذا شيء مما يدعو ويشجع الأمة على النهوض الإسلامي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يردنا إلى دينه ردا جميلا. هذا الحفل المبارك يشاركنا فيه السادة الضيوف السادة القراء من مصر، منهم وأولهم الشيخ القارئ محمود الطوخي حفظه الله تعالى، وأيضا وثاني الضيوف من السادة القراء من مصر القارئ الشاب الشيخ طه عزت إبراهيم رعاه الله. وهذا الحفل سيعقد ويكون تحت إشراف الشيخ وشيخ القراء بباكستان ومن أشهر القراء بوطن العزيز باكستان الشيخ عبد القيوم محمود النقشبندي حفظه الله سبحانه وتعالى. غدا سيعقد هذا الحفل في التاريخ 25 يوم الثلاثاء، ويبدأ إن شاء الله بعد صلاة العشاء وينتهي بإذن الله سبحانه وتعالى في الساعة 10:30. معكم أبو الفتح محمد إبراهيم الشامي، أستاذ في المعهد الشرعي، هذا المعهد دار العلوم حنفية الغوثية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.